السلام عليكم. عادة بتبدأ قصة أي جريمة بجثة أو ضحية بيتم العثور عليها، فتبدأ الشرطة بمعرفة أو بمساعدة رجال الطب الشرعي بحصر الأدلة والنظر في دائرة علاقات هذه الضحية للوصول للمشتبه فيهم أو مرتكب الجريمة الحقيقي. ولكن في قضية النهاردة الوضع مختلف، والوضع صعب وشكل تحدي لرجال الشرطة والطب الشرعي. ليه؟ لأن ببساطة الضحية اللي معانا النهاردة مجهولة. مش مجهولة انها مش معروفة، ولكن الحالة اللي عثروا فيها على الضحية كانت حالة يصعب فيها وبشدة إذا ما كانش مستحيل معرفة هذه الضحية هي مين. يا ترى رجال الشرطة اتصرفوا ازاي؟ وايه كان دور الطب الشرعي في الوصول لمرتكب هذه الجريمة؟ كل ده هنعرفه في فيديو النهاردة. لكن وكالعادة وقبل ما نكمل، لو انت اول مرة تشرفنا في القناة وقف الفيديو دلوقتي واشترك في القناة، دوس على الجرس عشان يجيلك الجديد اول باول، وبالمرة اعمل لايك للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس. المكان احد مواقف السيارات المنعزلة او البعيدة عن المدينة، بالتحديد مدينة فانكوفر في مقاطعة كولومبيا الشمالية في كندا. الزمان صباح احد ايام الصيف من تسعينيات القرن الماضي. المشهد أحد عمال النظافة اسمه ميلتون دياز بيتحرك وهو ممسكا في يديه أكياس مخلفات لإلقائها في حاوية النفايات كعادته كل صباح. وعند اقتراب ميلتون دياز من حاوية النفايات لاحظ شيء غريب. حاوية النظافة كانت دافئة، وعندما نظر ميلتون دياز داخل الحاوية فوجئ بمشهد مرعب. داخل حاوية النفايات كان هناك بقايا جسم متفحم، جسم لم يتمكن ميلتون دياز حسب كلامه من تحديد يا ترى ده جسم ايه بالظبط. الجسم كان منكمش او اصبح صغير ومش واضح له اي معالم. وفي الحال قام ميلتون دياز بالاتصال برجال الشرطة، وفي الحال وصل رجال الشرطة والطب الشرعي وتم رفع هذه البقايا المتفحمة بكل حرص ونقلها الى المشرحة حتى يقوموا باجراء الفحوصات عليها. وبمجرد اطلاع رجال الشرطة على البقايا المتفحمة كان واضح لهم تماما ان هم امام رفات بشرية متفحمة، وكذلك كان واضح لهم ان هم هيكون امامهم مهمة صعبة في التعرف على صاحب هذه الرفات. مفيش بصمات، مفيش اي ادلة معتادة ان هم يستخدموها علشان يتعرفوا على شخصية هذه الضحية. والحقيقة ان اللي كان قدام رجال الشرطة ما كانش جثة بالمعنى المتعارف عليه، ولكن ممكن نقول ان اللي كان امامهم كان كتلة متفحمة او شيء يشبه كتلة من الفحم يصل وزنها تقريبا الى 35 رطل. هذه الكتلة المتفحمة الساكنة كانت تشكل تحدي كبير لخبيرة الطب الشرعي دكتورة لورال جراي. الدكتورة لورال جراي بتقول: في الحقيقة لم يكن لدينا ما نبدأ منه بشكل مباشر، لم يكن لدينا ما يمكن من خلاله أن نتنبأ بسبب الوفاة، هل هو الحريق أو الحرق أم أن هناك سبب آخر هو الذي أدى الوفاة. دكتورة جراي لم تتمكن من العثور على أي بقايا نسيج أو أي بقايا من البشرة أثناء عملية فحص هذه البقايا، لكنها عثرت على كتلة من الشعر، كتلة من الشعر لونها أصفر مائل إلى الحمرة. هذه الكتلة كانت في ما يمكن تسميته بقايا رأس الضحية، متجمعة في الاتجاه اللي يفترض أن رأس الضحية كانت ملتصقة بقاع حاوية النفايات أثناء عملية الحرق. بقايا الشعر هذه لم يتمكنوا من العثور فيها على البصيلات. البصيلات كانت ممكن تكون هي الخيط الرئيسي اللي من خلاله ممكن يجروا أو يعملوا فحص DNA، ولكن بسبب قوة الحريق هذه البصيلات كانت محترقة وتالفة ولا يمكن استخدامها لإجراء هذا الفحص. ثم قامت الدكتورة لورال بفحص الجمجمة وعمل أشعة إكس راي، وعند عمل هذه الأشعة اكتشفت الدكتورة لورال وجود كسر في الجمجمة، آثار لإطلاق نار على الجمجمة أو رأس الضحية. كمان عثرت الدكتورة لورال جراي على بقايا أو فتات طلق ناري عيار 22 داخل الجمجمة، ولكن للأسف هذه الأجزاء كانت تالفة جدا ولا يمكن الاعتماد عليها لإجراء فحص والوصول إلى نوع السلاح المستخدم بدقة. لكن على الأقل كل هذه النتائج أكدت للشرطة أنهم أمام جريمة قتل. ومع استكمال فحص الجمجمة عثرت الدكتورة لورال جراي على الكثير من آثار أو ما تبقى من آثار الدماء في التجويف الأنفي المهشم لعظام الجمجمة. آثار الدماء دي أو ما تبقى من آثار الدماء أعطى الشرطة دليل واضح أن الدورة الدموية للضحية كانت تعمل في المخ أثناء إطلاق النار عليها، بمعنى أن الضحية كانت على قيد الحياة أثناء إطلاق النار عليها. لكن للأسف
قوة النار اللي كانت مستعرة في جثة الضحية غيرت من الطبيعة الكيميائية للدم، مما تعذر معه إجراء فحص DNA على هذه البقايا. وعند فحص ما تبقى من رئتي الضحية لم يتم العثور على أي آثار للدخان، يعني الضحية لم تقم باستنشاق هذا الدخان، مما يعني بكل تأكيد أن الضحية قد قتلت أو ماتت قبل عملية الحرق. معلومة تانية مهمة قدرت الدكتورة لورال تحصل عليها من فحص الأجزاء الداخلية لبقايا الجثة المتفحمة، وهي أن الجثة دي لأنثى بالغة. وفي محاولة للوصول لشخصية الضحية قررت الشرطة الاستعانة بخبير الطب الشرعي لاري تشيفرز. دكتور لاري متخصص بالتحديد في فحص أسنان الضحايا أو ما تبقى من الأسنان. دكتور لاري لما اطلع على بقايا الجثة كان بيقول هذه الجثة كانت قاربت على الاحتراق الكامل أو الحرق الكامل ليها بشكل نهائي، بمعنى أنه لم يعد هناك ما يمكن فحصه في هذه البقايا. ولكن عندما بدأ الدكتور لاري بفحص هذه البقايا المتفحمة فوجئ أنه تحت هذه الطبقة المتفحمة الخارجية لا زال عظام الفكين والأسنان سليمة ولم تتأذى. دكتور لاري بيفسر ده ويقول إن الغازات المتجمعة في المعدة مع درجة الحرارة بدأت تتمدد. هذا التمدد كان سبب في دفع اللسان إلى الخارج. أضف إلى ذلك إن عضلات الوجه أو الوش كمان مع الحرارة تحولت إلى ما يشبه الغلاف الجلدي، مما أدى إلى حماية إضافية للأسنان. وبفحص هذه الأسنان قدر الدكتور تشيفرز إنه يحدد العمر التقريبي للضحية إنه كان ما بين 24 إلى 30 سنة. ثم اكتشف الدكتور تشيفرز حاجة مهمة جدا. الدكتور تشيفرز أثناء الفحص لاحظ إن الضحية كان لديها حالة نادرة في الأسنان اسمها ميزيودنس. الحالة دي بتخلي إن بيكون في سن إضافي بينمو بشكل شاذ أمام زوج الأسنان الأمامية في مقدمة الفم. كمان أشعة إكس راي اللي عملها الدكتور تشيفرز أظهرت إن الضحية كانت بتتلقى عناية ذات مستوى عالي أو جودة راقية في معالجة الأسنان. في الوقت ده كان مر أكتر من 48 ساعة منذ اكتشاف هذه الرفات المتفحمة، 48 ساعة دون التمكن من تحديد شخصية هذه الضحية. عشان كده الشرطة كانت تستشعر أن هناك الكثير من الضغط وإن هم أمام مهمة صعبة جدا. والحقيقة أن إحساس رجال الشرطة كان شبه أن في حالة من شبه اليأس أن هم مش هيقدروا يحلوا القضية، وده لأن كل الشواهد اللي عندهم قليلة جدا. الشرطة بدأت تراجع بلاغات التغيب اللي كانت في نفس التوقيت، وأثناء مراجعة هذه البلاغات لفت انتباههم حالة بلاغ عن تغيب امرأة عمرها حوالي 30 سنة اسمها لين بريدن، اختفت أو كان آخر ظهور لها قبل العثور على الرفات المتفحمة بيوم واحد. والشيء الثاني اللي لفت الانتباه ان شعرها كان اصفر. وعند قيام دكتور تشيفرز بمراجعة الحالة او الملفات الطبية الخاصة بلين بريدن فوجئ انها عندها نفس الحالة الطبية النادرة في الاسنان اللي اسمها ميزيودنس، اللي هي السن الاضافي الموجود امام السنين الاماميين. كمان المعالجة الطبية الراقية التي تلقتها لين بريدن تتطابق تماما مع نفس ما ظهر في الأشعة التي حصل عليها من الرفات المتفحمة. وبهذا استطاع الدكتور تشيفرز أن يؤكد لرجال الشرطة أن البقايا المتفحمة أو الرفات المتفحمة تعود إلى لين بريدن. لين بريدن كانت بتعمل كعارضة إضافة إلى عملها في أحد الملاهي الليلية. الشرطة لما تحرت عن لين بريدن عرفوا من كثير من أصدقائها إنها كانت مدمنة للكوكايين، وكمان قدروا يعرفوا إن آخر مرة شوهدت فيها لين بريدن على قيد الحياة كانت في وقت متأخر من مساء ليلة الجمعة في شارع روبسون في مدينة فانكوفر، نفس الشارع اللي كان بيسكن فيه كريس بيكوك صديق لين السابق. الشرطة كانت تعرف كريس بيكوك، وده لأنه كان أحد مروجي المخدرات المعروفين ليها. وعند سؤال كريس بيكوك عن لين قال انه بالفعل التقى بها في مساء ليل الجمعة وقضوا مع بعض عدة ساعات في شقته، ثم ذهب معا الى احد الملاهي الليلية المعروفة. كريس بيقول ان هم قضوا بعض الوقت في هذا الملهى ثم قرر الذهاب الى ملهى اخر لاستكمال سهرتهم. ولكن لما راحوا الملهى الثاني ده لين كانت بتتصرف بشكل غريب، كانت بتتكلم مع الكثير من الرجال والاشخاص اللي هي ما تعرفهمش، وده الوضع اللي ما عجبش كريس، فقرر غاضبا ان هو يطلب منها ان هم يغادروا المكان، ولكنها رفضت وقالت له انا مستمتع بوجودي هنا
وأنا مش همشي. فما كان منه إلا أن تركها وغادر المكان، وإن دي كانت آخر مرة شاف فيها لين. وعند قيام الشرطة بالتحقق من كلام كريس بيكوك وجدوا إنه كان صادق في كل كلامه، وبالتالي وجدت الشرطة نفسها مضطرة تستبعده كأحد المشتبه فيهم. وكمان في نفس الوقت وجدت الشرطة نفسها وصلت إلى طريق مسدود، لأنهم كانوا حاسين إن كريس بيكوك ممكن يكون بداية طرف الخيط اللي وصلهم لحقيقة اللي حصل. وهنا وصلت للشرطة معلومة مهمة ومثيرة للاهتمام من مدير البنك الخاص بلين بريدن. مدير البنك قال إن في امرأة جت للبنك وادعت أو انتحلت شخصية لين بريدن، وإنها حاولت تسحب كل مدخرات لين بريدن اللي هم كانوا كلهم $4000. موظفة البنك قالت إن الست دي جت واتكلمت بكل ثقة إنها لين بريدن وطلبت بسحب كل الأموال، ولكنها هي كانت عارفة إن هي مش لين بريدن. الشرطة لما رجعت صور كاميرات المراقبة لاحظوا ان الست دي كانت بتنظر الى الخارج في اتجاه يبدو وكأن هناك شخص ينتظرها بالخارج، ولكن انعكاس او ضوء الشمس اللي كان موجود على زجاج البنك من الخارج منع الشرطة من التحقق من شخصية من كان ينتظرها بالخارج. اللي حصل من الست دي انها لما عرفت او تأكدت ان هم بدأوا يدققوا في شخصيتها انها انصرفت بسرعة وغادرت البنك. وفي الحال بدأت الشرطة في البحث عن حقيقة هذه المرأة. بحثوا في السجلات لو كان في سابقة لها في جرائم النصب أو الاحتيال أو انتحال الشخصيات، ولم يتمكنوا من العثور عن أي سابقة لهذه المرأة. لكن الشرطة لم تيأس وبدأت في البحث عن هذه المرأة في كل اتجاه. الجرائد المحلية نشرت صورة هذه المرأة وطلبت أي حد يعرف معلومة عنها إنه يتواصل مع الشرطة. وفي الحال وصلت معلومة للشرطة إن الست دي هي تونيا فورستر. الشرطة وصلت لتونيا فورستر وكلموها بشكل مباشر إن أنتي حاولتي تسحبي أموال ضحية في جريمة قتل. لكن تونيا فورستر أنكرت إنها تعرف أي حاجة عن الضحية دي أو إن هي مقتولة، وقالت إن المحفظة دي محفظة الضحية أعطاها لها أحد الأشخاص اللي اسمه كريس كروز، وقال لها إن المحفظة دي مسروقة، وإن هما الاتنين اتفقوا على سحب كل أموال صاحبة هذه المحفظة قبل أن تقوم بالتبليغ عن سرقتها أو فقدانها. لكن تونيا أكدت إنها ما كانتش تعرف إن صاحبة هذه المحفظة هي ضحية جريمة قتل. كريس كروز اللي ذكرته تونيا فورستر كان شخصية غريبة، خليط من حاجات كده مع بعضها ما تفهمهاش. يعني هو كان موديل أو عارض أزياء، وكان ممثل، وكان طالب في جامعة كولومبيا البريطانية، وكان بيخطط أو هيسجل لدراسة الطب. ومع كل ده كان بيعمل كراقص في أحد الملاهي الليلية إضافة لإدمانه مخدر الكوكايين. الشرطة تواصلت مع كريس كروز. كريس كروز لم ينكر أنه كان موجود في المكان اللي كانت فيه لين بريدن. كان موجود في الملهى الليلي الأول اللي كانت موجودة فيه، ثم الملهى الليلي الثاني اللي كمان كانت موجودة فيه، لكن قال أنه لم يجلس أكتر من 20 دقيقة ثم غادر وأخذ سيارة تاكسي وذهب للقاء أحد صديقاته. وتاني يوم حسب كلامه أحد أصدقائه أعطاه محتويات محفظة لين بريدن وقال له أن المحفظة كانت مسروقة. الشرطة سألت كريس كروز لو هم يقدروا يفتشوا سيارته أو عربيته. هو لم يبدي اعتراض، ولكن في نفس الوقت قال ان السيارة فيها مشاكل وانها مش موجودة معاه، ولكن هي موجودة في منزل جدته في مدينة تانية اسمها سوري. ولكن اللي ما كانش يعرفه كريس كروز ان الشرطة كانت مراقباه، وكانوا عارفين ان هو جه بعربيته او بسيارته الى الحي او المنطقة اللي موجودة فيها اسم الشرطة، وانه قام بركن السيارة او وقفها في مكان بعيد عن قسم الشرطة. وهنا تيقنت الشرطة ان كريس كروز بيكذب، وان اكيد السيارة فيها سر بيحاول يخفيه. ممكن جدا السر ده يكون له علاقة بمقتل لين بريدن. في نفس الوقت كان في خبراء تانيين لفريق الطب الشرعي بيعمل على محاولة إزالة السطوع الزائد من الصور التي حصلوا عليها من كاميرات المراقبة في البنك، حتى بالفعل تمكنوا من ذلك ليجدوا أن الشخص الواقف في انتظار المرأة خارج البنك هو كريس كروز. وعند قيام فريق من خبراء الطب الشرعي بفحص سيارة كريس كروز عثروا كما قالوا على كل ما يمكن أن يحلم به محقق يقوم بالتحقيق في جريمة قتل. عثروا على آثار للدماء على السيارة من الخارج، عثروا على دماء داخل السيارة، عثروا على الكثير من الملابس الخاصة بكريس كروز لأنه يبدو أنه كان عايش في السيارة، عثروا في شنطة السيارة على بندقية عيار 22،
عثروا على حاوية للوقود سعة 5 جالون، وكمان عثروا على جاكيت كان كريس كروز حسب أقوال الشهود بيرتديه في ليلة اختفاء لين بريدن. وداخل جيب الجاكيت عثروا على سلسلة، هذه السلسلة كانت مطابقة لسلسلة ترتديها لين بريدن في أحد الصور. وفوق كل ده كان في آثار للدماء على كل شيء داخل السيارة. الإطار الاحتياطي عليه آثار للدماء، ملابس عليها آثار للدماء، ألبوم صور عليه آثار للدماء، حتى معدات الصيانة الخاصة بالسيارة كان عليها آثار للدماء. ورغم كل الأدلة دي إلا أن الشرطة كانت في ورطة حقيقية. الشرطة ما كانتش عارفة تقارن آثار الدماء دي بإيه بالضبط، خصوصا في ظل أن الرفات التي عثر عليها كانت في حالة تفحم، ولا يمكن بحال من الأحوال العثور على أي DNA من هذه الرفات. الشرطة كانت عارفة أنها لو قدرت تربط بين الدماء التي عثر عليها على سيارة كريس كروز وداخلها بالDNA أو بالضحية أو بالرفات لين بريدن، هيكون ده بالضبط هو دليل الإدانة القوي الذي لا يمكن الفكاك منه من كريس كروز. المحققون في هذه القضية كان لديهم إحساس أنه سوف يكون من العار ألا يتمكنوا من إدانة كريس كروز رغم توفر كل هذه الأدلة والقرائن ضده. وده ببساطة لأن الحالة التي عثر فيها على الضحية أو بقايا الضحية، هذه الرفات المتفحمة يصعب معها الوصول إلى أي DNA في أي من الأماكن اللي عادة خبراء الطب الشرعي بيبحثوا فيها عن آثار للDNA زي الدماء، الجلد، اللعاب، أو حتى بصيلات الشعر. كل المكونات دي أو كل الأجزاء دي كانت احترقت وتفحمت تماما. وهنا يظهر معنا اسم الدكتور ديفيد سويد، أحد خبراء الطب الشرعي اللي كان بيتابع أخبار الجريمة من الجرايد. الدكتور ديفيد سويد اقترح اسلوب لم يكن متبع قبل ذلك ابدا في انهم يقدروا يستخرجوا الحمض النووي من المادة الموجودة داخل الاسنان التي عثر عليها في الرفات المتفحمة. دكتور ديفيد كان مهتم اكتر بضرس العقل اللي هو بيكون داخل الفم في الفك من جوه، لان هو كان بيقول ان الضرس ده في الغالب هيكون بعيدا عن مصادر الحرارة الزائدة وممكن يكون في حالة افضل من باقي الاسنان، وبالتالي يعثروا داخله على مادة يمكن من خلالها ان يحصلوا على بروفايل جيني لين بريدن. الاسلوب ده كان غريب على باقي خبراء الطب الشرعي، انهم يستخدموا لب الاسنان في العثور على خلايا الدم ومن ثم القيام بفحصها لتوفير بروفايل جيني، ولكن في الحقيقة ان الطريقة دي نفعت وكانت فعالة جدا. بالفعل وبعد القيام بالعديد من الفحوصات والاجراءات المعقدة تم الحصول على بروفايل جيني خاص بلين بريدن، ومن ثم مقارنته ببروفايل الDNA الذي عثر عليه من الدماء التي كانت موجودة في سيارة كريس كروز، والنتيجة كانت تطابق كامل. وبناء على كل هذه الأدلة التي قدمها خبراء الطب الشرعي تم القبض على كريس كروز وتوجيه التهمة له بقتل لين بريدن. وهكذا اكتملت الصورة الكاملة لما حدث في هذه الليلة. لين بريدن مع صديقها كانوا في هذا الملهى الليلي، ثم حصل بينهم مشكلة، فقرر كريس بيكوك اللي هو صديقها انه يغادر المكان ويترك لين بريدن لوحدها. لين بريدن كانت بتبحث عن شراء مادة الكوكايين، وهنا اقترب منها كريس كروز، وكان واضح ان هم يعرفوا بعض. هم الاثنين بيشتغلوا في مجال عرض الازياء، هي بتشتغل موديل وهو كذلك، وبالتالي اقترب منها وجلس معها، وكان واضح ان هم يعرفوا بعض معرفة مسبقة. وبعد قضاء عدة ساعات ومع مطلع النهار خرجت لين بريدن في صحبة كريس كروز، وكان واضح ان في بينهم خلاف او مشكلة ما. الشرطة بترجح ان المشكلة غالبا كان سببها مبلغ مالي اختلفوا عليه نظير مادة الكوكايين اللي وفرها كريس كروز لين بريدن. الخلاف احتد، ثم توقف كريس كروز في منطقة منعزلة، ثم قامت لين بريدن بالخروج من السيارة، ففتح شنطة العربية وأخرج قضيب حديدي وضربها على رأسها، ولما سقطت قام بإخراج بندقيته عيار 22 من شنطة السيارة، ثم أطلق 3 طلقات في الرأس مباشرة على لين بريدن. وبعد ذلك قام بوضع جثة لين بريدن في صندوق سيارته، ثم اتجه إلى منطقة المواقف المنعزلة خارج المدينة. قام بوضع جثة لين بريدن في حاوية القمامة، ثم سكب فوقها كمية كبيرة من الوقود أو البنزين حوالي 5 جالون، ثم أشعل فيها النار التي بقت مشتعلة لعدة ساعات قبل أن يتم اكتشافها.
وكان ذلك في صباح 6 يوليو عام 1991. وأخيرا تمت إدانة كريس كروز بقتل لين بريدن في قضية قتل من الدرجة الثانية، مش عارف ليه من الدرجة الثانية صراحة بعد كل اللي عمله ده، وتم الحكم عليه بالسجن مدى الحياة. وكالعادة وزي ما بنقول دايما، أثبت الطب الشرعي وخبراء الطب الشرعي إن هم ملجأ يمكن الارتكان إليه بقوة في القضايا الصعبة والمعقدة، عندما يتمكنون من اكتشاف كل الحقائق والتفاصيل وما حدث بعيدا عن الأعين. وبكده نكون خلصنا فيديو وقضية النهاردة. أتمنى تقولوا لي رأيكم في القضية في التعليقات، وكمان ما تنسوش طبعا تعملوا لايك للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد من الناس. ولو أنت أول مرة تزور القناة أتمنى تشترك في القناة، تدوس على الجرس علشان يجيلك الجديد أول بأول وما يفوتكش أي قضايا أو قصص عندنا. وبكرر، لو حد عنده قصة غريبة أو موقف غريب حقيقي وقع بالفعل يتواصل معنا، وإن شاء الله بنعمل عنه فيديو في حلقات قادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.